بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة 97 من السيرة النبوية الشريفة، على صاحبها أفضل صلاة وأتم التسليم وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة بقى هنتكلم عن الهجوم المضاد اللي حصل في غزوة بدر. آخر حاجة قلناها إنه النبي عليه الصلاة والسلام خرج من باب العريش اللي هو مكان القيادة، وهو بيجري يلبس الدرع بتاعه ويقول سيهزم الجمع ويولون الدبر، وأخذ حفنة من الحصباء، التراب مع الحصب الحجر الصغير، ورماها في وش قريش وقال شاهد الوجوه في رجال قريش، وما فيش حد منهم إلا وأصابه من حفنة التراب والحصى ده اللي حدفوا النبي عليه الصلاة والسلام. وقلنا أن ربنا سبحانه وتعالى أنزل وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. في الوقت ده أصدر النبي عليه الصلاة والسلام الأوامر للجيش بالهجمة المضادة. قال شدوا، يعني اجمدوا وهجموا هجوم شديد، وقال والذي نفس محمد بيده لا يقاتلهم اليوم رجل فيقتل صابرا محتسبا مقبلا غير مدبر إلا أدخله الله الجنة. مقبلا غير مدبر يعني ما يهربش منهم وما يدهمش ظهره، على طول يكون وشه لهم. وقالوا هو كمان بيحضهم على القتال قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض، يا بختهم. ساعتها عمير بن الحمام قال ايه؟ بخن. فالرسول الله صلى الله عليه وسلم قال له ما يحملك على قول بخن انت بتقول كده ليه؟ فقال له ايه؟ والله يا رسول الله رجاء ان اكون من اهلها، من اهل الجنة اللي عرضها السماوات والارض. وكان فالنبي عليه الصلاة والسلام قال له ايه؟ فانك من اهلها. فكان في الجراب بتاعه شوية تمرات كده، قال تمرات يعني عدد قليل من التمر، طلعهم يأكل منهم، وبعدين قال والله لو عشت لغاية ما خلص التمرات دي فأنا كده هبقى عشت كتير، وراح رامي التمرات ودخل يقاتل لغاية ما استشهد رضي الله عنه وأرضاه. كمان عوف بن الحارث ابن عفراء قال يا رسول الله ما يضحك الرب من عبده؟ قال غمسه يده في العدو حاسرا. يعني ايه؟ يعني ان هو يدخل يحارب بدون درع، بدون لبس الجيش اللي هو الدرع الواقي بتاع الحرب. فراح عوف ابن الحارث خلع الدرع بتاعه ورماه ودخل واخد سيفه وفضل يقاتل لغاية ما استشهد. لما النبي عليه الصلاة والسلام أصدر الأمر بالهجوم المضاد كان حدة هجمات العدو في الوقت ده هديت والحماس بتاعهم فتر، وده طبعا نتيجة إنه البداية خالص كانت مش في مصلحتهم، اتقتل منهم 3 من صناديدهم. فكمان المسلمين كانوا ثابتين ثبات مش طبيعي، هم مش كانوش قادرين يفهموا ازاي هم ثابتين كده قدامهم. وبعدين في الوقت ده كان المسلمين جالهم المدد من عند ربنا، وكمان جالهم البشرة، فطبعا حماسهم زاد وقوتهم زادت، وبالتالي أصبح القوة كلها عند المسلمين. فسبحان الله النبي عليه الصلاة والسلام ما أصدرش الأوامر بالهجمة المضادة إلا لما وصل المشركين أنهم بدأوا يفتروا، بدأوا عزيمتهم تقل. وده طبعا من الخطط الحكيمة في الحرب، انك تسيب اللي قدامك يضرب وبعد كده انت تكون محوش قوتك وتبدأ تهجم. ده بيستخدموها في الرياضات العنيفة، الملاكمة والحاجات دي، وطبعا في الخطط الحربية دي من حكمة النبي عليه الصلاة والسلام، كان لها أثر كبير في تعزيز موقف المسلمين في الحرب. لما تلقوا أمر الشد والهجوم كان نشاطهم الحربي لسه بقوته، فقاموا بهجوم كاسح مرير على الكفار، فدخلوا يقلبوا الصفوف ويقطعوا الأعناق، وربنا زادهم نشاط وحدة. إن لما لقوا سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام بيلبس الدرع بتاعه وتقدمهم، يعني كان أولهم في الصفوف، وما كانش في حد أقرب للمشركين منه، وهو بيقول
في جزم وقوة سيهزم الجمع ويولون الدبر. طبعا بيقول قرآن، فخلاص كده المسلمين خدوا البشارة وعارفين ان هو كده كده خلاص هيغلبوا هيكسبوا الحرب، فخلاص مفيش بقى حاجة تخوفه. وطبعا النبي عليه الصلاة والسلام كان عارف ان خلاص الملائكة ربنا أمده بعدد من الملائكة بيحاربوا معاه. كان ابن عباس قال انه كان في واحد من المسلمين بيشتد في إثر رجل من المشركين أمامه، يعني حديث يعني أو رواية لواقع حصلت، إنه كان في واحد من المسلمين بيجري ورا واحد من المشركين، وبعدين فجأة سمع ضربة بالصوت، الصوت اللي هو الكرباج يعني، وصوت الفارس بيقول أقدم حيزوم. فالمسلم بص على المشرك قدامه لقاه وقع في الأرض، وبص عليه لقى إنه وشه حصل له ضربة يعني باينة على وشه زي ضربة الكرباج اللي هو الصوت ده يعني. فلما المسلم ده كان أنصاري راح للنبي عليه الصلاة والسلام ووصف له اللي حصل، فالنبي قال له ايه؟ صدقت ذلك من مدد السماء الثالثة، اللي هم الملائكة اللي نزلوا يحاربوا مع المسلمين. كمان أبو داود المزني قال إني لأتبع رجلا من المشركين لأضربه إذ وقع رأسه قبل أن يصل إليه سيفي، يعني أنا بجري وراه بالسيف وعشان أموته لقيت رأسه وقعت قبل ما أنا سيفي يوصل له، فعرفت أنه قد قتله غيري. وجه واحد من الأنصار بالعباس بن عبد المطلب أسير، اللي هو إيه؟ عم النبي عليه الصلاة والسلام. فالعباس قال له إن مش ده اللي أسرني رجل أجلح من أحسن الناس وجها على فرس أبلق وما أراه في القوم، يعني واحد أبيض كان على فرس عظيم مش شفتوش في الناس، هو اللي أسرني. فالأنصاري بيقول أنا اللي أسرته، فالنبي عليه الصلاة والسلام قال له اسقط وقد أيدك الله بملك كريم. الفرس أبلق يعني أبيض الرأس أو الزيل. وعلي بن أبي طالب قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم بدر ولأبي بكر مع أحدكما جبريل ومع الآخر ميكائيل، وإسرافيل ملك عظيم يشهد القتال أو يكون في القتال. كل ده كانت يعني أقاويل بتؤكد إن الملائكة كانوا مشاركين للمسلمين في الحرب وكانوا مؤيدين لهم، وده كان وعد ربنا، وده نزل في القرآن إنه ربنا أيدهم بالملائكة. في الوقت ده صاحبنا بقى عليه لعنة الله إبليس طبعا شاف المدد فخاف وانسحب من ميدان القتال. لما شاف الملائكة كان إبليس مشارك في القتال طبعا، مش بيشارك ولا بيقاتل، لكن هو كان موجود معاهم في سورة سراقة بن مالك بن جعشم المدلجي كما ذكر في الكتب. لما إبليس شاف الملائكة طبعا وشاف اللي بيعملوه في المشركين جري وهرب ونكس على عقبيه وتشبث بالحارس بن هشام وهو بيحسبه طبعا سراقة، فمسك فيه بيقول له انت رايح فين وسايبنا؟ فالتاني إبليس وكزه في صدره فوقعه وخرج هارب، والمشركين بيقولوا له رايح فين يا سراقة؟ ألم تكن قلت إنك جار لنا لا تفارقنا؟ كان سراقة قال لهم كده قبل ما يطلعوا الحرب، فقال لهم إيه؟ إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. ثم فر حتى ألقى نفسه في البحر، والله أعلم طبعا هو فر راح فين. المهم إن هو الآيات اللي نزلت بتقول إنه هو تخلى عنهم وقال لهم فعلا إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب، سورة الأنفال آية 48. كده شفنا هجوم المسلمين قد إيه كان قوي، ومدد ربنا لهم ومساعدة ربنا ودعم ربنا للمسلمين قد ايه كان قوي بالملائكة وبالنفسية وبالآيات اللي بشرهم بيها، وطبعا بوجود سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام في وسطهم.
إن شاء الله الحلقة الجاية هنشوف الهزيمة اللي حصلت وإزاي اتقتل أبو جهل وإيه اللي حصل بعد كده ونتائج الغزوة كانت إيه. شوفكم الحلقة الجاية بإذن الله.